محمد يا عيني. اوه، هم طاهر بنشر، هاي شلون الشغله؟ شكو، شلونك حبيبي؟ هلا هلا. وين رايح؟ طالع للشغل. حبيبي، يا شغل، قهوه، تونس، روح، احنا شباب. ابغى ضال بس هيك دايم بالشارع. معود، هسه حلت بنات، روح صدق. ما ظل وقت عمي، تولي تولي. لا لا، يلا خل نروح، يلا معود. وين؟ للقهوه. يا قهوه؟ نروح نتونس، بعد رمضان ما جاي. يلا. شباب. يلا يلا يلا، تشغل، يلا. شغله شغله. يلا، ايه، يلا يا علي. قبل لك قهوه، نروح، يلا. قهوه يا قهوه. حركه. استغفر الله، استغفر الله ربي، استغفر الله في هذا الشهر العظيم. شافينا وعافينا واطرد الشياطين، يا الله يا الله. انت مو طاهر؟ اي طاهر. يا مغير الاحوال، يا الله. يا الله. صديق كذي كنت دايح وتصجب بالبنات، وهسه صرت شيخ ولحيتك وانت استغفر برمضان. الله حبيبي، احنا بشهر رمضان طاعه، يعني كنا قبل. إيه، مو انت كاتب على الفايبر حتى الشيخ طاهر. بعد غير هسه برمضان. خلينا نروح لهذا البكان وديتنا عليه ذاك اليوم. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله حبيبي. هو انت بس يخلص الله يا الله. يخلص رمضان، الله وكيلك القاك وين قاعد؟ قاعد يم المدارس. استغفر الله حبيبي. صدق. حبيبي، احنا برمضان، روح روح، راح تفطرني. شو فترة؟ انت صايم؟ صايم برمضان حبيبي، احنا برمضان صايم انا. شي هاي هسه صرت شيخ طاهر، قبل شو اسمه استغفر عفطي الله. بالشارع. هذا من رخصتك، راح يأذن. نروح مثلا. سمعونا احنا محسوب ابو حاتم لانه هو ثقيل. بس انت نحترق ابو حاتم. ما شفت ابو حاتم؟ شو السالفه؟ ايش بيك؟ ابو حاتم، ادري بعرف روحك يومك ثقيل. سمعونا احنا محسوب ابو حاتم. احترق ابو حاتم وبيت ابو حاتم، ايش بيك انت ملططين؟ ابو حاتم، ماكو السحور. يا سحور، سحور ظل حتى صاحب ساعه. سمعونا احنا محسوب ابو حاتم. بيك ملططين؟ صديق ابو حاتم. هي شنو سالفة عرس دقم بدو بدو شكو؟ سمعونا احنا محسوب ابو حاتم نومه ثقيل. اوه، ابو داعش، انت اسكت. معود تفشل، هذا ماخذ 3 دولار. يا اخوان، كنا بلوعه، وهذا منين جايبه؟ الساعة من 4:30، العالم صلت وساعة مساء. بس في ساعة. بال4:30 عمي. جايبين 4:30. يا هو قال. منو قال؟ مو جايبني. صدق كذي، هو ادري بيك، هاي شنو تعبانه. سحب اخته ابو حاتم. يا اختك، وين اختك؟ وين بنتك؟ ايه، وين اختك يا معود؟ سمعونا احنا محسوب ابو حاتم نومه ثقيل. يعني افطر بيكم اليوم؟ ليش ابو حاتم تفطر بينا؟ والله افطر بيكم. قعدك. هاي شلون بالله؟ عمي درعه درعه، شوفونا شركه. سمعونا احنا محسوبين. احترق المحسوبه كافي. امشوا منا، امشوا، تعال تعال تعال. بس انت شوف بنتك. تعال تعال يا بنتي، يا ابو حاتم، انت ابو المصايب. سمعونا احنا محسوبين ابو يلا يا محسوب، ترى قد وصلت، يلا. ولك يمه، قوم اقرا، امتحانات وانت برمضان. يما، ما بي حيل، صايم ومريض، ما بي حيل يما. يلا يمه، لا تقرا ما طول مريض، بس تطلع منا ومناك.